أستاذ خلود وأستاذ حسام الخطيب، جزاكم الله خير وكتر الله خيركم. عمل مقدر والله ومجهود طيب. وأنا أخذ هذا الكورس وعندي داتا أناليسيس، يعني واخد معاكم تو كورس أو اتنين أو كورسين، والحمد لله معاملة راغية. ما الكلام ده أقول لكم قدامكم، لكن حقيقة يعني أنا شغال 4 شهور تقريبا. يمكن الأسبوع الجاي حيكون آخر أسبوع واللي بعده في داتا أناليسيس. والآن مع حسام اليوم خلصنا الجرافيك، والحمد لله رب العالمين معاملة راقية جدا جدا، وأسأل الله لكم التوفيق والسداد. ولكن سؤالي، هل يعني في حاجة متقدمة لقدام، ولا حتكون إن شاء الله في المستقبل يعني بعد شهر شهرين أسبوع أسبوعين في كورس تاني دعم لهذا الكورس، أو مختلف لكن في نفس البرنامج؟ شكرا جزيلا. استاذة هيام شكرا، اتفضلي. شكرا جزيلا لحضراتكم وتشرفنا بيكم، وشكرا لمجهودكم معانا. وفعلا باشمهندس حسام بجد والله ما قصرش معانا في اي حاجة، وكان عنده سعة صدر وكرم اخلاق، واستفدنا من معلوماته القيمة. يعني ربنا يجازيه عنا خير الجزاء. واتمنى يكون في كورس قريب لكل ادوات الاي اي ان شاء الله. شكرا لحضراتكم، دايما من مزيد النجاح لنجاح ان شاء الله. خالص شكر وتقديري للمهندس حسام، من أروع الناس صراحة. شكرا لي جدا وصبر علينا كتير. شكرا لك يا دكتورة، وشكرا لأستاذة فاطمة وإدارة المعهد. صراحة أنتوا أكتر من رائعين، بيشرفنا إن إحنا معاكم. والله أنا كنت لسه حابة فعلا يعني أشكر الجروب كله وحضرتك وباشمهندس حسام، يعني ما شاء الله يعني شرفه بسيط وحببنا في الكورس عامة. أنا بس بتمنى يكون في دعم بعد الكورس برضو، علشان طبعا إحنا مش كل حاجة قدرنا، يعني أنا بتكلم عن نفسي مثلا، أنا مش كل حاجة قدرت إن أنا أنفذها في في خلال الكورس يعني. فأنا بتمنى إن يكون في بس يعني إن شاء الله دعم برضو بعد ما انتهى الكورس، سواء بقى من الجروب أو يعني اتصال مباشر مع باشمهندس حسام، يعني أيا كانت الطريقة، بحيث بس إنه إيه الحاجات اللي متأخرة دي لو تقدر تشتغل فيها وحبيت بس أسأل حاجة، يعني يبقى في سبورت يعني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا وعليكم جزيلا السلام. لباشمهندس حسام بالنسبة للإدارة في التسجيل. يعني الحمد لله الإنسان استفاد، وفي نفس اللحظة اللي هو عملية المتابعة موجودة يعني في الجروبات. نتمنى إنه الجميع يستفيد منها، وجزاكم الله كل خير.